الحمد لله على الفوز 3 بوين حلال في اصعب ماتش في الموسم لحد الان، والانفراد بالصداره بفارق 3 ديال النقاط على اقرب المنافسين، وعلامه استفهام كبيره على اداء الركراكي وبعض اختيارات اللي جاتني كاتاستروف. نبدا نيشان بالتشكيل اللي كنتوقع من غير اشراك حمود في الطرف اللي ما فهمتوش كيف العاده، تاكناوتي في الشبكه، داري وكومرا في اللاكس وعلي من العملود، وعلى اليسار عطيه الله. في الميليو كان داودي وحده جبران وقدامهم حسوني صانع العاب. اما الهجوم حمود على اليمين ولا في على اليسار ومبينزا افا سونتر. الماتش بدا باسوء سيناريو تقدر تتوقعوا من الفريقين بجوج اللي خلاونا نشوفوا اسوء ميطا في البطوله هذا العام. سفين كيقول للركراكي هاك الكره هجم، والركراكي كيقول له والله لا هجمت. الميطا الاولى اللي كانت ميته وخلات كل وداد يسخط على اداء الفريق، وكل اصابع اتهام اتجهت للركراكي. وابرز المحاولات اللي كانوا في الميطا الاولى هي الكره اللي بحال ديما في دار عطيه الله اللي تالق فيها تاكناوتي وجبد الكره ديال رضا سليم من بعد ما انفرد به. وهجمه وداديه كذلك تقاتل عليها مبينزا وسونطراها حلوه الجبران اللي ماشي بالاختصاص وضيع كره ديال الهدف التقدم. وكانوا هاد جوج هجمات، وحده ديال الجوج وحده ديال الوداد، هما ابرز الهجمات اللي كانوا في بريمير ميطا. ثم جات اللقطه نتاع تدخل الفار باش يحكم بصحه البيلانتي نتاع لي فار ولا لا، اللي تبين انه كان تسلل قبل من اللقطه. لكن الغريب في هذا الشيء هو مكر المخرج الرياضيه، رجع مره اخرى وعاود اللقطه نتاع لاكسيو بين كومارا ومهاجم ديال الجيش اكثر من 10 ديال المرات في جوج ديال الدقائق، وما بينش ولو مره التسلل اللي كان هو قبل من لاكسيو اللي خلى الحكم ما يعلنش على بيلانتي وعلن على اورجو. وهنا مره اخرى غادي نرجع للشيخ كومارا. كاملين كنتفقوا انه لاعب واعر وتطور بزاف مع الركراكي، لكن التهور نتاعو كان غادي يضيعنا في هذا الماتش هذا، خصوصا في اللقطه ديال بيلانتي اللي كره كانت ميته ومشى بطاكل على اللاعب ديال الجيش، وكان غادي يهديهم بيلانتي اللي كان 100% غادي يهديهم هدف كادو ويصعب علينا الماتش. وهكا سالت الميطه الاولى سلبيه النتيجه والاداء وكل شيء. بدات الميطه الثانيه وزفين دخل بنهج هجومي وعرف ان الركراكي والله لا خد المبادره، وقرر انه يغامر هجوميا، وهذا الشيء خلى الجيش يستحوذ ويدير محاولات في بدايه الميطه الثانيه، خصوصا من رضا سليم اللي كان مصدر الخطوره رقم واحد للفريق ديال الجيش. من بعدها لي فار تاقوا في راسهم كسر وحلوا الباب اللور، والركراكي كيف العاده كيربي الخصوم اللي كيخرجوا يلعبوا معاه كره، وضربهم بهجمه مشتربكه بداها حمود وسالها هو النيت باسيست للافي اللي بلوكا كره بصدرو وحطها غاب العقل في الشبكه ديال الكرد، وتصالح مع الشبكه من بعد ما تخاصم معاها مده طويله، وها 1-0 للوداد. من بعد البيت الجيش ندافعوا بكل ما عندهم باش يرجعوا في النتيجه، وخلاو اللور خاوي. والسر كريغي بلاص ما يستعمل الاسلحه نتاع لي كونتر باش يضربهم من اللور، دار اكبر تخربيقه كرويه. بلاص ما يعتمد على لاعبين سراع اللي غادي ينفعوه في المرتدات باش يضرب اللاعبين ديال الجيش من بعد ما غادي يتقدموا للقدام، خرج مبينزا بلاص ما يعوضوا بالنيترو مسوفه، دخل الكباريت سومو اللي ما غاديش يسبق حتى في كرون، وزاد ختمها فاش رجع الحسوني يلعب في الطرف اللي اصلا هو ضعيف وما كيعاونش دفاعيا. وهذا الشيء خلى الدرك كله على الاملود، وخلى الجهه اليمنى تكون مصدر الخطوره ديال الجيش كامله جات منها. وبهاد التغييرات اللي دار ضعف الفريق دفاعيا، وكذلك هدم لي كونتر اللي خلانا ما نشوفوا حتى شي هجمه مرتده بسبب ان تسومو ثقيل هجوميا. وهذا الشيء بالضبط هو اللي خلانا نعيشوا الضغط في اخر الدقائق، اللي جات لمسه ديال اليد اللي تسبب فيها حسوني اللي جا منها هدف اللي كان متسلل واضح وضوح الشمس. لاعب ديال الجيش ساهم في العمليه وخربق حسابات تاكناوتي، وهو كان في التسلل. اذا الهدف غير صحيح بدائي اورجو ديال اللاعب ديال الجيش، قرار ما غاديش يختلفوا فيه جوج ديال الناس عاقلين وكيفهموا في الكره. اما اربازه اللي عمرهم قاسوا البالون فراه يقول لك ما قاصاش، الوغ ماشي اورجو بحال هذا النوع هو اللي باقي كيسير لحد الان يعاودوا له الماتش ديال المنتخب مع البرتغال في مونديال ديال روسيا. يعني ما يستاهلش انك تحمق مع راسك وتشرح له، راه غير كتضيع الحجره. ندوز دابا للتلقيط ديال اللاعبين ونقولوا شكون هما اللي كانوا مزيانين وشكون هما اللي كانوا ضعاف. نبداو بالتقناوتي اللي عنده 6 ديال لي كلين شيت في 7 ديال الماتشات. اليوم قدم ماتش مزيان ويحسب ليه واحد الانفراد اللي جبدو كونتر رضا سليم في الميطه الاولى، غادي نعطيه 7.5 من 10. داري قدم ماتش مزيان لكن فقد الاعصاب ديالو في الدقائق الاخرى وخربق حتى اللاعبين اللي معاه، في حين كان خاصو هو يكون مول العقل ويهدئ اللاعبين ويشجعهم باش ما نضيعوش 3 بوين حتى الاخر، وتا يمشي للفيستير ويفاريها معاهم. المهم على هذا الشيء بالضبط غادي نعطيه فقط 6 على 10. كومارا التهور كان غيكون سببنا باش اننا غادي نعانيو في هذا الماتش، لكن بصفه عامه قدم اداء واعر وحيد كواري وبدا كيرجع النيفو ديالو ديال 2019، لهذا غادي نعطيه 7 على 10. العملود قدم ماتش زوين وبروميير ميطا زمت الخلوي وخلاه يكون خارج الماتش ونحسو به كاع ما كاين، لكن في دوزيام ميطا من بعد ما تزاد عليه الدرك
بسبب كيف قلنا انه جابوا له الحسوني قدامه اللي ما كيعاونوش دفاعيا، تزادت الخطوره من جهته. لكن على العموم كان مزيان وغادي نعطيه 7 على 10. اما الجهه اليسرى اللي كان فيها عطيه الله اداء جد متوسط، معاون لا هجوميا ما سد جهته دفاعيا، كان ضايخ وتالف وغا وحده. ورضا سليم دار ما بغا في ديك الجهه نتاعو. اذا عطيه الله المره الثانيه على التوالي غادي نعطيه فقط 5 على 10. الداودي بالنسبه ليا نقطه الضوء والزوينه والبوغوصه في هذا الماتش، كاساكواري بزاف وعاون في بناء الهجمه، ولا غرينطا والاستماته نتاعو، وكذلك الخبره بما انه كان كيكاسر الريتم ديال الجيش كل مره بالسقوط نتاعو في اوقات اللي كيشوف ان الفريق كيعاني دفاعيا. هادشي خلاه يكون ابرز لاعبي الوداد في هذا الماتش. بالنسبه لي غادي نعطيه 7.5 على 10. ندوز للترمومتر جبران، اللاعب اللي تنعتبروه من افضل لاعبي الوداد، من افضل اللاعبين في البطوله في المركز نتاعو. مستوى هاد الايام جد متذبذب، وكنحس به انه شارد ذهنيا بزاف. نتمنى تكون غير مرحله فراغ ماشي شي حاجه اخرى، لكن في اسوء حالاته راه خرج ماتش نقي، خصوصا التفاهم تاعو مع الداودي كانهم سنين وهما كيلعبوا بجوج. المهم كتنقيط نعطيه 6.5 على 10. ايمن الحسوني ولفناه انه يكون سوبر ستار ويعطي لي زاسيست ويسجل ويدير لقطات مهاريه كنهللوا بها ورا الماتش، لكن مستواه في هذا الماتشات الاخر وفي هذا الماتش بالضبط كان جد متوسط. مستواه اللي نشوفوه اي لاعب كيقدمه غادي نقولوا راه قدم اداء مزيان، لكن كاداء الحسوني فراه هو قدم فقط الربع او النصف من المستوى اللي شفنا منه العام اللي فات او في البدايه ديال هذا الموسم. لهذا الحسوني ما كانش في نهارو وغادي نعطيه فقط 6 على 10. خصوصا انه في دوزيام ميطا كان غير واقف وكان خاصو على الاكثر يخرج في الدقيقه 60. الهجوم ونبدا بحمود اللي قدم ماتش لا باس به، لكنه معذور على البوست ماشي بوستو اللي يلعب فيه، وحط اسيست ديال هدف الفوز. لهذا غادي نعطيه 6.5 على 10. لافي مسجل الهدف وقدم ماتش مقبول، وبالنسبه ليا لافي بدا كيرجع النيفو نتاعو، والمشاركه نتاعو ماتش مورا ماتش غادي نقدو نشوفوا لافي ديال العام اللي فات. كتنقيط لهذا الماتش بما انه ماركا لنا هدف الفوز نعطيه 7 على 10. مبينزا يقدروا ما يتفقوش معايا بزاف. نقطه الضوء بالنسبه ليا في الميطه الاولى، واللاعب اللي رغم القوه نتاعو والطول نتاعو الا انه سريع، والتغيير نتاعو بتسومو كان خطا دارو الركراكي، وبالنسبه ليا كان خاصو يبقى ولا يتم التعويض ديالو بمسوفه. المهم كتنقيط مبينزا في هذا الماتش انا نعطيه 6.5 على 10، وشخصيا عجبني بزاف. دابا غادي ندوي على البدلاء بسرعه. تسومو لاعب صندوق، تلعبو فاش تكون ضاغط وباغي تلعب كواري عاليين في اتجاه الكارود الخصم بحال الماتش ديال اسفي. اما حاجه اخرى فراه ما غاديش يصلح. شراشم الراي نتاعي فيه ثابت وما كيتغيرش، بل كنزيد نتاكد ان كلامي صحيح. لاعب جد متوسط وما كيقدم حتى شي اضافه، وكنظن اشتراك الوردي ولا فيضي وتعطاهم دقائق اكثر غادي يكون حسن. اما صرغات لاعب اللي ولنا كنشوفوه مره كيدخل وكيقيس الكره، ودخل اليوم وعاون في المليون مزيان، وشخصيا كانه لاعب بديل في الوداد كيجيني مرحب به. نتمنى يزيد يطور النيفو نتاعو لحقاش باقي صغير. اما الكوتش وليد الركراكي اللي شفنا الجوع في اللعب خلانا امام فريق كيربح بصعوبه باداء متوسط، في حين اننا عندنا امكانيه اننا نلعبوا كره ونربحوا باداء واعر ونتيجه كبيره. كتنقيط ليا الركراكي بالنسبه لي لهذا الماتش هذا غادي نعطيه 6 على 10 لحق جبنا 3 بوان. نجم اللقاء بالنسبه لي هو الداودي، اما اسوء لاعب فمره اخرى غادي نعطيه لعطيه الله. باش ما نزيدش نطول بزاف هكا غادي نكون وصلت النهايه ديال الفيديو. وبحال ديما كومونتير خلي لنا الراي نتاعك في الماتش، وكذلك واش متفق معايا في هادشي اللي قلت ولا لا، وجيم باش يطلع الفيديو لاكثر عدد من الوداديين. اما الا كنتي اول مره كتشوف الفيديوهات نتاعي وعجبك المحتوى ما تبخلش ان بالاشتراك في لاشين باش نوصلوا ل 20K في اقرب وقت. تهلاو.